أعزائي متابعي القناة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم أخوكم سلام وقيادة، ودي قناة أنامل البشرية لتعليم الستائر والمفروشات. النهاردة إن شاء الله معانا رباط ستارة لذيذ شكله جميل وفي نفس الوقت تنفيذه سهل جدا. نبدأ الشرح على بركة الله بدون أي مقدمات. بسم الله. دي قطعة قماش 12 سنتي، يعني هتصفي معاها على 10 سنتي 12 سنتي. طبعا هتبقى لون، هنعمل الرباط بتاعنا لونين اتنين. ودي قطعة قماش برضه 12 سنتي، 12 و12 24 يعني بهرج يعني 12 سنتي. والقطعة القماش اللي تحت برضه 12 سنتي. هنقوم بوصلهم في بعض. بسم الله. هنوصلهم عادي جدا. هنيجي بقى نقلبهم بقى القطعتين دول. طيب هناخد بنطة فين؟ هنا بالظبط كده عند الخياطة، بحيث إن احنا نعمل الخياطة ديت ونحسن من شكل الإيه؟ حاجة من النص بالظبط، سيب شوية طبعا. حاجة من النص بالظبط وأعمل كولونة بالطريقة دي، يعني حوالي 5 سنتي تقريبا، يعني 5 سنتي، وأعمل كولونة كده. الشوية دول هسيبهم علشان إيه؟ عشان هنركب فيهم الإيه؟ هنركب فيهم اللوكس اللي هتقعد. واخد تانية تحت هنعمل كولونة طبعا. وطبعا أحاول أخلي المقاسات بتاعة الكولونة مظبوطة، وأخلي برضو البنطة بتاعة الخياطة في المنتصف بالظبط. وهعمل كولونات كده بس لبعضها بالطريقة دي.
دي شكل الكولونة من هنا ومن هنا. شكل الكولونة. تمام. بعد كده لو عايزين نستخدم بقى ايه زي ما احنا حابين يعني. ده شكل الكولونة طبعا لحد فين؟ لحد المنتصف. نسيب القطعة دي هتبقى فين؟ هتبقى في الخلفية ورا. تمام؟ يعني الرباط هيبقى كده. الرباط هيبقى كده. من هنا كولونات ومن هنا سالب. تمام؟ بعد كده هنعمل ايه بقى؟ وده أهم شيء في الموضوع معايا النهارده. هنيجي عند أول كولونة من عند الجزء المفتوح ده، يعني الكولونة من فوق اهيت، وهنقوم جايين تانيينها هنا، ونقوم جايين تانيينها فين؟ هنا في المنتصف بالظبط زي كده. تمام. أو من الناحية التانية تدينا شكل تاني، أو من الناحية التانية برضو من عند الكولونة، وهنتني دي كده ونتني دي كده. تمام. ونقوم جايين داخلين على مكنة الخياطة ومثبتين الإيه؟ ومثبتين دي كده. يا دوب بس فرماتورة بس وخلاص. وعلى التانية برضو نفس الإيه؟ نفس الطريقة. ومن المنتصف وندخل نعمل فرماتورة وهكذا. يبقى مع الشكل ده. ومن ورا هتبقى بالشكل ده. هنا بقى نركب لوكسة. بقى معانا رباط بالشكل ده.